من خلال الفيديو ده هقول لك يا معلم التشكيل المتوقع للنادي الاهلي ونادي الزمالك في مباراة القمة القادمة. انت هتعمل حاجة واحدة عشان اكمل الفيديو بس، لايك وشير وتدينا رأيك في التعليقات بكل صراحة وبحيادية تامة. تعالى بس نخش الاول، صلى على النبي الاول، نخش نشوف التشكيل المتوقع للنادي الاهلي امام نادي الزمالك. نصلي على النبي يا جماعة، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النادي الاهلي التشكيل المتوقع بتاعه عندك في حراسه المرمى محمد الشناوي، ودي حاجه كويسه جدا من وجهه نظر، عشان بس ما حدش يقول لي انت من وجهه نظر محمد الشناوي اختيار ممتاز. عندك ياسين مرعي في الدفاع ومعاه ياسر ابراهيم ومحمد هاني وكوكا. عندك بعد كده اليو ديانج وقفشه. وانا طبعا هعلق هقول لك مين مناسب ومين مش مناسب من وجهه نظر بعد ما اخلص. وقفنا عند قفشه، عندك طاهر محمد طاهر، حسين الشحات، بن شرقي وجراديشار مهاجم صريح. طيب محمد الشناوي ما فيش كلام عليه. ياسر ابراهيم يعني جيد، هديله جيد بس. ياسين مرعي يعني كويس، ياسين مرعي. كوكا ماشي. محمد هاني جيد، محمد هاني. اليو ديانج ده وحش، ده مالناش دعوه بيه. قفشه لا، احنا عاوزين نشوف قفشه لعب ما لعبش بقى، احنا عاوزين نشوفه. خلينا صراحه مع بعض. بن شرقي اختيار ممتاز وجناح 10 على 10. حسين الشحات، طب حسين الشحات وبن شرقي يا رب بس يكون في توافق بينهم. وعندك طاهر محمد طاهر اللي هو طاهر محمد طاهر. والله من وجهه نظري طاهر يعني بسيب لكم انتوا يعني تقولوا رايكم بصراحه في التعليقات. عندك جراديشار، انت كده فرقه محترمه قوي، بس التغييرات تبدا من بدايه الشوط الثاني. التغييرات هتبدا، خد الكلام ده ثقه، التغييرات هتبدا في الشوط الثاني مع طاهر واليو ديانج قفشه. يعني الثلاثه دولت اللي احتماليه كبيره يتم تغييرهم في الشوط الثاني. طيب نخش بقى على الزمالك ونشوف الزمالك بيقول لنا ايه. اختيارات كابتن ايمن يونس تشكيل الزمالك الانسب ضد الاهلي، ودي طبعا كلها يعني تشكيلات متوقعه، ولكن باحتماليه 95% تتم حتى لو في تغيير طفيف. يعني في حراسه المرمى محمد صبحي اختيار موفق وممتاز جدا. وعندك محمود بن تايك، وعندك الونش، ومحمد اسماعيل، عمر جابر، حاجه كويسه خالص يعني ما فيهمش كلام بصراحه. عندنا دونجا اتحسن جدا. انا كنت لسه هعلق واقول لك دونجا مين، لا اتحسن، لا دونجا اختيار ممتاز. وعندك عبد الله السعيد ما اقدرش اتكلم، مش هينفع، انا ما اقدرش ان انا اقول رايي في عبد الله السعيد. عندك خوان الفينا بيزيرا. اخوان الفينا ده بقى اللي عليه كلام، عاوز اعمل فيديو ساعه، مرعب. وعندك ناصر ماهر، وعندك شيكو بنزا. نهار ابيض، اخوان الفينا ناصر ماهر شيكو بنزا، ربنا يسترها. ده في الهجوم عدي الدباغ، راس الحربه عدي الدباغ، ربنا يسترها والله. انت عندك الخط اللي قدام، خط الامامي 4 قدامك اهم، اخوان الفينا ناصر ماهر شيكو بنزا عدي الدباغ. ناصر ماهر احتمال يتبدل، او ممكن عدي الدباغ يتبدل مع ناصر منسي في الشوط الثاني. وبالنسبه للتبديلات دونجا في الشوط الثاني ممكن عمر جابر وممكن محمود بن تايك. بس بصراحه التشكيلين للاهلي وللزمالك الاثنين اقوى من بعض، بس الزمالك عنده مميزات دفاعيه هجوميه. الدفاع مش هنتكلم كتير عن الدفاع لان الاثنين شبه بعض بصراحه. هنا عنده لاعيبه حلوه في الدفاع وخط الوسط، وهنا نفس الكلام. بس في الهجوم عند نادي الزمالك الموضوع صعب. عارف ليه صعب؟ بيلعب باخوان بيزيرا وناصر ماهر وشيكو بنزا ودي الدباغ، الاربعه دولت يعني. اخوان الفينا ده هيشتغل كده، شيكو بنزا هيشتغل كده، ناصر ماهر هيشتغل كده، عدي الدباغ هيجيب الجون كده. لا ربنا يسترها والله، ربنا يسترها بصراحه. احنا عندنا الهجوم برضو في الاهلي جراديشار، يعني انت بتتكلم في الماتش ده هيبقى نار من الفريقين. بس الميزه الوحيده اللي عند نادي الزمالك شيكو بنزا واخوان الفينا. يعني الزمالك ممكن يكسب في التشكيله، مش يكسب المباراه، احنا مش عايزين نتوقع حاجه.
الزمالك ممكن يكسب في التشكيله بسبب اخوان الفينا شيكو بنزا. الجناحين دولت جناحات طياره. عارف الطياره دول جناحين للطياره. ناصر منسي الموتور بتاعهم في النص. عدي الدباغ ده القبطان. فربنا يسترها، ربنا يسترها بجد. طيب بالنسبه للاهلي، الاهلي عنده موتور حرد حطه في الهجوم جراديشار. موتور عنده حسين الشحات. اقول لك ايه بس، حسين الشحات ده لوحده قصه تانية خالص خالص. عندنا برضو الاهلي عنده لعيبه قويه جدا. انت عندك بن شرقي، ده بن شرقي ده تحس انه ولا بيجي ولا بيعمل. ياخد الكره بروقانه يرفعها يجيب هدف، ياخد الكره يلف بيها ما تعرفش يدخلها في الضيقه يجيب هدف، وياك تجيب مشكله بن شرقي ما بيجيبش هدف الا في الزمالك. ممكن طول الموسم تلاقيه مريح، يجي عند الزمالك وما بيستريحش. فالمباراه يا جماعه التشكيلين مواجهه صعبه جدا، وصعب صعب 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 ان احنا نتوقع مين هيغلب. وربنا بقى طبعا يوفق اللي هيلعب كويس، اذا كان من اهلي ولا من الزمالك. وانا لما الماتش يخلص والله لا، لو الزمالك اتغلب لا اطلع ادي الاهلي حقه زي ما بيقول الكتاب، ولو الزمالك فاز هطلع ادي الزمالك حقه زي ما بيقول الكتاب. لا هقف مع ده ولا هقف مع ده، انا محايد. بس كلامي احيانا بيزعل الناس ليه انا مش فاهم. لايك وشارك الفيديو في رعاية الله وامنه، وتصلى على النبي لو شفتنا للاخر. والسلام عليكم.